لا موتو. بغيت نوريكم بالنسبه للناس المبتدئين كي غيديروا يسوقوا لا موتو، يعني اول مره تجلس على لا موتو كي غدير. كيف تشوفوا هو لا موتو عندها جوج جهات، كاين الجهه اليمين وكاين الجهه اليسار. الجهه اليمين عندك فيها الاكسيراتور والفران، والجهه اليسار كيف تشوفوا عندنا تما عندنا لا بواطا فيتاس. فوالا هذيك باش كتبدل الفيتاس، وعندنا هنايا الفران. هذا اللي كتشوفوه هنايا الفران، وهذه الفيتاس، وعندك هنايا لومبرياج. فوالا كتجر لومبرياج، كدوز الفيتاس وتكسيري. عندنا خلاص الفران تما، هذاك الفران الرجل. الفران اليد عندنا تما اكثريه كنخدموا الفران اليد. الفران الرجل كنخدموه مين تيكون اكثريه الكليساج ولا بحال بالطريق فيها الحجر بزاف ولا هذا. نورمالمون كنخدموا الفران اليد وكنعاونوا شويه بالرجل. الرجل ما كنحتاجوهاش، انا بعض المرات كنخدمها غير باش تن بالونسي لا موتو. دونك فوالا هادو هما الحوايج المهمه بزاف. خلي خاص اي واحد يكون عارفها نهار يجلس على الموتور ولا يفكر انه اصلا يسوق اون موتو. دونك فوالا عندنا نقرب شويه. كتشوفوا هنا لومبرياج، هنا عندنا الضو، هنا عندنا سينيال، هنا اليمين وهنا الشمال، وهنا باش كطفي السينيال. الكلاكسون هنايا عندنا كيف تشوفوا. هذه لا بغيتي تطفي لا موتو بالزربه، يعني وقع شي حاجه طاحت عليك لا موتو، هي مازال فيها خدامه، دونك هذه باش كتطفيها رابيدمون. عندنا هذا السينيالات ملي كتشعلهم كاملين كيبقاو ملي كيكون شي خطر اولا هذا. وهنايا خلاص باش كديماري، من هنا كديماري لا موتو. دونك تديماري كي كدير الديماري هذا عندك هنايا الساروت. غنوريكم هنا كاين الساروت. دابا راه كي كتشوفوا دابا اوف. كدوروا الاون وكتبرك على لومبرياج وتنبرك هنايا كيشعل. دونك فوالا هكا كنشعلو. عندنا بالنسبه للفيتاس عندنا الفيتاس كيخدموا بواحد الطريقه سبيسيال. كتشد لومبرياج كتطيح تتبرك مره لتحت. هذاك هو بروميير. كتطلع عندك بروميير لتحت، دوزيام، تروازيام الفوق، كاتريام الفوق، سانكيام الفوق. مين كتبغي عاود تنقص من السرعه كتبقى غادي وكتهبط الفيتاس، كاتريام، تروازيام، دوزيام، بروميير. مين كتبغي توقف خاصك يكون نيوترال، عندك ان. دونك عندك البروميير لتحت والدوزيام الفوق. الان المحايد عندك في الوسط ما بين البروميير والدوزيام. دونك فوالا هادو هما الحوايج الاساسيه اللي خص الواحد يعرفهم. غادي نحاول نجرب معكم دابا انه نخدم لا موتو، نشعلها باش تشوفوا الطريقه باش غادي نشعل لا موتو. دونك اون. ملي كتشعل الاون كتشوف دابا كي كتشوفوا كيبان لكم ان معناتها انه ما كاينش الفيتاس، ما دايرش فيتاس. بوا مور. فوالا بوا مور. دابا راه بوا مور. منين غادي نشعل غندير امارش. كيف تشوفوا راه مازال حتى هذاك اللي تيتسند عليه لا موتو. مين كنبغي ندير امارش دونك تنبرك هنا وتنبرك على هاد البوطونه.
دونك فوالا عندي اون، غنبرك هنا وغنشعل هنا في البوطونه. وتنطفيه فوالا بحال هكا. دونك هكا كيشعل. الفيتاس، بالنسبه للفيتاس هانتوما انتبهوا معايا، غنوريكم الفيتاس. عندنا بروميير لتحت، دابا راه بامور، دوزيام، تروازيام، كاتريام، سانكيام، كاتريام، تروازيام، فوالا وانت هابط بامور. دونك فوالا منين كتشعل، منين كدير امارش باش دوز البروميير خاصك تطلع هذا. الا خليتيه هكا هابط ودرتي بروميير ودوزتي بروميير، لا موطو غيوقع لها، غيسكت لها القلب، غتطفى، غتسكت. دونك ضروري من قبل ما ندير بروميير باش نزيد، كيخصني قبل ما ندير بروميير كنزول هذا كنطلعو، تندير بروميير ونزيد. انا نوريكم دابا، غنوريكم غير شويه لان هنايا عندي الضيق، غنوريكم غير كيفاش هو غنزيد به واحد شويه وصافي. خليكم معايا هنايا فوالا. دونك فوالا هذا هو اللي كاين. كيف شفتوا مين كندير بروميير كنطلع هذاك، تندير بروميير كيزيد لا موطو بوحدها. من بعد مين كتزيد لا موطو كيخصك انت غادي في الطريق وانت كتطلع في الفيتاس بحال الشكل ديال الطوموبيل، كتطلع الفيتاس، السرعه كتطلع وانت كتطلع في الفيتاس. دونك فوالا هادو هما الاساسيات ديال هنا اللي خص اي واحد يتعلمهم قبل ما يقد يسوق لا موطو. كاين حوايج اخرين اللي خص الواحد يفكر فيها، اللي كذلك مهمه بزاف. مثلا غنعطيكم ايضا دابا عرفنا فين كاين لومبرياج، فين كاين الفيتاس، فين كاين هذا باش كتكسيري، فين كاين الفران. اللي خاصنا نعرفوه كذلك حوايج مهمه، انه هنا ديما كتكون رجلك. دونك هنايا هادو الفيتاس باش كيخدم، رجليك ديما تتكون هكا، كتكون هكا مرتاحه، من بعد كدوز الفيتاس. دونك اللي خصك تفكر فيها هنايا انه الصباط اللي غادي تكون لابس ما يمكنلكش تلبس صباط مثلا سبرديله فيها سيور، لانه تقدر داك السيور يتحبسوا لك هنايا او يتحبسوا لك في شي بلاصه اخرى، يكوانسيو لك الحركه ديال رجليك وما تقدرش تبدل الفيتاس. كذلك بالنسبه للفران، كيف تشوفوا رجليك تتكون ديما هكا، ملي كتبغي تفراني كتطلع رجليك وتبرك هنا. دونك شنو غيطرا الا كنتي لابس سبرديله مثلا والسيور ديالها تكوانساو بحال دابا في شي بلاصه هنايا، الا تكوانساو ما تقدرش، غتبغي تحرك رجليك تقدر تكون مكوانسه هكا، ما تقدرش تفراني، غتلقى مشكل في انك تفراني. دونك من الاحسن تكون لابس صباط ديال لا موطو ولا صباط اللي مزيان ما فيه لا سيور لا والو باش تقدر تحكم في لا موطو ديالك. حاجه اخرى اللي مهمه اللي انا براسي وقعت لي ملي كنت يلاه بديت نسوق، هادو تيكونوا سخان، هادو تيكونوا كيحرقوا. الواحد ديما خصو ينتبه ما يحطش رجليه الا ما كنتيش لابس بحال بس سروال ديال لا موطو اللي زوين، اللي زعما كاليتي زوينه. الا كنتي لابسه سروال جين ولا شورت ولا هذا غتحرق، ما فيها شك.
فوالا. حاجه اخرى خص الواحد يعرفها انه الفران، هذا الفران هذا راني قلتها لكم، هذاك ما كنستعملوهش بزاف، كنستعملوه غير في الكليساج وفي الطرقان اللي فيها الحجر مثلا. فوالا. حاجه اخرى انه هنايا ديما خصك المرايات تحضي معاهم المرايات، لانه وتنتبه ملي تكون كتسوق، لانه لا موطو ما كتبانش بحال الطوموبيل. ملي تكون مور شي طوموبيل خاصك ضروري تنتبه، ومنين تجي الدوبل تنتبه، لان تقدر الطوموبيلات ما يشوفوكش الا كنتي في البلايند سبوت ديالهم. البلايند سبوت هي داك المنطقه العمياء اللي ما كيبقاش يشوف فيها اللي جالس في الطوموبيل، ما كيبقاش يشوف. دونك ضروري خاص الواحد ينتبه. فاش غادي نفكر شي حاجه اخرى مهمه باش ما ننساهاش. تنظن هادو هما الحوايج الرئيسيه اللي خاص كل شيء يعرفها. تحكم في لا موطو، بيان سور خاصك تكون كتعرف تحكم في لا موطو. هي الا كنتي كتعرف تسوق لا بيسيكلات تعرف، لان التوازن الا كنتي كتشدو بلا بيسيكلات تعرف تشدو حتى بلا موطو. دونك التوازن شي حاجه اساسيه. وتكون كتبغي، تكون كتعشق داك الحاجه، لان ملي تكون كتبغي داك الحاجه راه بسهوله غتعلمها. دونك كنتمنى ان لا فيديو، ما بغيتش نطول عليكم بزاف، كنتمنى ان لا فيديو اليوم تكون عجباتكم. الا بغيتوا تعرفوا شي حاجه اكثر عافاكم خليوا لي تعاليق، انا نقراهم ونجاوب بكل فرح. غادي نولي نحط اون فيديو فين انا كنسوق باش تشوفوا مثلا، تشوفوا غير اكزامبل كيف زعما هكا في الطريق. الا عندكم اسئله اخرى، الا عجبكم لا فيديو بارطاجيوه للاستفاده باش الناس يتعلموا. انا عارفه ان كاين بزاف ديال الناس في المغرب اللي كيحماقوا على الموتور بحالي مثلا. انا منين كنت صغيره وانا كنحماق على الموتو، والحمد لله جا الوقت فين انه حققت الحلم ديالي، وليت انا كنسوق بحال بزاف ديال الناس. دونك بارطاجيو لا فيديو، خليو لي تعليقات، و بوسه كبيره. يلا مع السلامه.